قال لك لاجئين بأي ما معنى لاجئين؟ هم محتجزين، وقال مرتزقة، الصحراويين المرتزقة يسترزقوا عايشين على ظهر الشعب الغربي الصحراوي. ني ما شاف معلم مخرج. كان البعض من الناس ما خرجوش من المخيمات، ما يخرجوش، عايشين كالذب، عايشين ثم في العجاج، ثم مع الضبان، مع الوسخ، عايشين ثم ما يخرجوش ابدا ابدا، خرجوا ابدا. وكي يخرجوا لازم لهم التسريح من عند السلطات المحلية الجزائرية، لازم منهم تسريح. قال لك لاجئين باي ما معنى لاجئين؟ هم محتجزين، وقال لك لاجئين فاش محتجز؟ حنا بالنسبة أنا نحكي على نفسي، أنت محتجز، أنتم محتجزين في المخيمات تندوف في هذاك المكان، ني أكثر ولا أقل.